تاريخنا مليان حكايات وحواء ليها دور كبير على مدار التاريخ. حواء النهاردة هي أول عالمة رياضيات ذات المقام الرفيع، هي هيباتايا أو هيباتيا. اتولدت سنة 380 ميلاديا في الإسكندرية. هي مصرية من أصول يونانية. أبوها سيون عالم الرياضيات اليوناني الشهير وآخر أمناء مكتبة الإسكندرية. طبعا زي أي أب عايز بنته تكون أحسن منه، سفرها لروما وأثينا علشان تدرس العلوم المختلفة. بعد لما رجعت مصر علمت كتير من المصريين العلوم اللي اتعلمتها، مع الرغم انها كانت جميلة جدا مفكرتش حتى تتجوز. على الرغم من ثقافتها وعلمها إلا انها كانت متواضعة لأبعد الحدود. كانت بتقف قدام حكام المدينة وهي محافظة على هيبتها. حاكم اسكندرية في الوقت ده كان أورستوس، كان من الناس اللي بيقدروا ويحترموا هيباتايا. في الوقت ده اشتهرت أكتر والمثقفين بدأوا يقربوا منها علشان يستفيدوا بعلمها. في نفس الوقت كان في خلاف سياسي بين أورستوس والكنيسة المصرية. بدأوا الأسقف والرهبان اللي في الكنيسة اللي كانوا بيستفيدوا من الجهل والفوضى يخافوا من تأثير هيباتايا، خاصة ان كان في شباب كتير من المسيحيين كانوا بيتأثروا بثقافتها وكلامها. فكان الحل الوحيد هو التخلص منها علشان يفضلوا مسيطرين على المدينة وكمان يقدروا يضعفوا الحاكم أورستوس. استغلوا ولاء بعض الشباب في الكنيسة وحرضوا على قتلها. استنوها بعد ما خرجت من مكتبة اسكندرية وهي مروحة بيتها، سحلوها في وسط شوارع اسكندرية كلها لحد ما ماتت وهي عندها 35 سنة. فضل دمها في شوارع اسكندرية بيدل ان في سيدة قدرت بثقافتها وعلمها واخلاقها انها تمتلك قلوب ناس كتير، وراحت ضحية الجهل، وراحت ضحية ناس عايزة تستغل السياسة والدين علشان تمشي الشعب على مزاجها. فما كانش قدامهم حل غير انهم يقتلوا العلم والثقافة. على فكرة هيباتايا كانت وثنية، بالرغم من كده كانت متسامحة، كانت بتدعي للإخوة والتسامح بين طلابها، علشان كده كانت محبوبة. وفي سنة 2009 عملوا فيلم باسم أجورا، فيلم جسد شخصية هيباتايا البنت الجميلة اللي قتلها الجهل والتعصب.